زعما الله سبحانه وتعالى ما تيبغيش هكا. راه الله، راه كاين غير الله والموت. الانسان يعدل، يدير العدل. انا ما داير والو، زيد لي رزقي وحقرني. الادريسي اللي دوز 10 سنين ديال الحبس في السجن المركزي بالقنيطره. التجارة ديالي كنحرك في القرنه ديال الرباط، انا خدام في القرنه ديال الرباط، كنبيع بالجمله. انت عندك الفلوس وعندك كل شيء، انا فلوسك انت كنحكم فيها. انا في وسط القرنه 140 مليون، 150 مليون كنحركها في الشهر ديال في البنك. هادشي راه عندي الوراق ديال البنك، حتى 200 مليون. الا كان البيع والشراء طالع مزيان حتى 200 مليون، ما كانش البيع والشراء طالع راه 140، 160، 120 مليون. هذه كدور الحركة عندي شهريا، كنحركها وكتدخل البنكه وكيديوهم مواليها. هادشي كنلعب معاهم في القرنه. هذه رزقي انا، وعندي حديد ديالي وعندي ولادي، كلشي تيقرا بالفلوس، كنقري ولادي، وعندي دار في الشارع فيها quatrième étage، هي فين كاري لي هو واحد المحلات ديالي وكاري لي. واش انا تنكري؟ ومن هذا الشيء هذا كامل تيقول لك انايا راه recherché، انا recherché. تعداو عليا وتظلمت، وزيد الظلم الكبير هما ولادي اللي مشاو ليا، جوج ديال الناس ضعت فيهم. ولدي مات ليا شنق راسو، والبنت ديالي راه تتقرا، راه ولات مسطيه، راه في الدار جالسه، كندير للطبيب في السبيطار ديال الغازي دائما. كريت ليه محل ديالي في الشارع، داروا قهوه، وكريت له واحد الدار معاها. هادشي بجوج الجميع 6000 درهم باش كاري ليه في 2001، ودوز معايا عام ولا عامين مزيان، والاخر بقى تيتقرص معايا، بقيت صابر حتى 2006 وقعنا في نزاع، نزاعات كبيرة بيني وبينه المخزن، ولينا تنمشيو للمحكمه، وليت كتخلص. واحد النهار شديته مشى تخلصني في المحكمه، باع له الطوموبيل العون القضائي. مشكل، ولينا عندنا نزاع انا وياه. والسيد خدام بالخدامه ديالو، وعنده تنجارت وعنده القهاوي وعنده نفوذ صحيحه. وهاد السيدة دار ليا المشكل باش غادي نجي هذا الشيء كله. هو هذا الشيء اللي دار ليا كله، هو تتفاجات بواحد الملف ديال ضمان اجتماعي باللي ان انا كاري لك وثيقة وانت درتي ليا انايا هو مول القهوة ودرتي لي جوج خدامه في سميتي وجبتي لي ضمان اجتماعي نخلص 5 الملايين. تفاجات بداك الشيء، دقت ملي وليت انا عندي قهوة وتخلص وانايا كاري لهذا السيد هذا بوثيقه. انا عندي اي حاجة عندي بالوثائق ديالي، هذه ديال الكرا وهذه هو ضمان اجتماعي. انا درت شكاية للضمان اجتماعي، مشيت عندهم درت لهم شكاية وحلوا معايا المشكل، ساقوا هما الخبار. دبر لي في هذه المكيده هذه، هذه المكيده هذه هو راه مدبر لي في مكيده في وسط الحبس ب5 شهور ديال الحبس على اللحم. تخرج في طوموبيلتي، انا جزار ديما كنجيب اللحم تنديرو في فريكو عندي، كنهزو نفرقو على القهاوي ال clients. تنوض من النعاس كنفرق في العشية على ال clients. ناض جاب لي، تخلص عليا فلوس وجاب لي البولي، جاو شدوني داوني، خنزوا لي اللحم في شهر 7، دخلوني la cave، اللحم خنز عطى الريحة حتى ل 11 النهار. داك الشيء بالخدمة ديالو هو. 11 النهار عاد نداو عند الطبيب، الطبيب قال لهم هاد اللحم راه مفاسد وكذا وراه ذبيحة سريه، واللحم راه marqué، تنجيبو من القرنه الرباط وعندي فريغو، وهو اللحم بيت في الطوموبيل والصاد ديال شهر 7 غير خنز. وهاد المنتي اللي دوزت عليه هاد ال5 شهور اللي دخلت على هاد اللحم الحبس، دخلت في 22 شهر 7، 22 شهر 12 خرجت من الحبس، وهو مدبر لي على مونتيف اخر فيه الحريق وفيه كذا. هو تيحرق، هو واد حمزة تيحرق. ملي دخلت الحبس راه فهمت كل شيء. هو واد حمزة تيحرقوا الناس على برا، راه حرقوا المغرب كامل هما. وهذاك اللي جا جابوا شهود ليا حتى هو كان حارق، حرقوه حتى هو، وخدام معاه في تنجرت وخدام معاه، حتى هو عنده المواكن وعنده هو عنده نفوذ كثيره، اللي بغى يديرها لك يديرها لك. انا السيد طاح عليا من السماء ولا من الارض، كريت لي انا وحلت معاه. انا صدقت في 10 سنين ديال الحبس، ولادي ماتوا ليا والمسائل كثرات عندي. وهذا السيد دبر ليا في هذا المونتيف هذا 19 شهر 3، دايرين لي هو المونتيف وقع في 8 في شهر 10 2000 2008، وانا ديك الساعة كنت في الحبس، ما عندي علاقة بهذا الشيء كامل. هما اللي عطاوني الحجرة السريه، وجبت جوج شهود بلي هاد الناس مدابز معاهم انايا بالبونيه، ومشينا لل commissariat، عندنا ميل في ال commissariat. دخلت عند gendarmerie قالوا تيفاجئوني باللي لنا سبعة الناس في ديك واحد الورقه. واش انت فين هي سميتك؟ انا قلت لهم انا ما عندي لا سميه تما لا والو، ما عنديش سميه. قال لي راه حمزه. قلت لهم انا ما سميتيش حمزه، انا سميتي الادريسي ميلود جزار. قال لك اسيدي 46 واحد اللي مشات، وبالفعل راه كاينه في المحضر 46 واحد دايرينها تما. وفي واحد الوقت في المحكمة الابتدائية حكموا عليا باللي ان انا، الرئيس حكم عليا بهذه القضية هذه، حكم عليا باللي ان راه كاينه مكتوبة في المحضر باللي ان انا دخلت للبحر ديك مع 46 وخرجت انا مع دوك الناجيين اللي نجاو، هاد المخبر وهاد الناس هادو اللي نجاو، انا خرجت معاهم من البحر وانا راه في الحبس. خرجت من الحبس وعمت في البحر وخرجت مع ديك 46. راه كاينه في المحضر، كاتبينها هما. الناس راه غلطوا في هذا المحضر، ولا ما شافوش هذا، لا ما شافوش هذا المحضر، ما مسنيش، راه ما شافوا حتى شي حاجه، حكموا عليا وصافي. انايا انا كنت داير ال motif، راه ما خصنيش نخرج، ما يحكموش عليا ب 10 سنين. هذا ال motif ديال 46 غارقة في البحر خصو اعدام. راه حنا قرينا في الحبس، الحبس راه دوزت 10 سنين، راه وليت نعرف كل شيء. انا راه دخلت عندي 55 عام، انا خرجت عندي 65 عام بنتي دابا. ولكن ملي كنعس وما داير والو كنعس نعس هاني، ما كنتخلع. كاين الناس اللي دايرين ال motif راه تيتخلعوا، تيباتوا يجريو بالليل تما في الحبس. راه سونطرال هذيك، راه ماشي حبس عادي. راه تيكون داير ال motif راه تيحماق، تيولي يشرب الدواء، تيولي يشرب بزاف ديال الحوايج. احنا الحمد لله ما دايرين والو، ما وقع لنا والو. راه ملي كتنعس كتفكر شكون اللي جابك للحبس، شكون اللي حكم عليك وشكون اللي كذا. وملي كتبغي تفيق تفكر شكون اللي بغيتي تاكل، تتفكر بغيتي تدخل حاشاك لل WC كتفكر شكون اللي داك للحبس، علاش جابوني للحبس، شكون اللي جابني للحبس انا. ربي زعما الله سبحانه وتعالى ما تيبغيش هكا. راه الله، راه كاين غير الله والموت. الانسان يعدل، يدير العدل. انا ما داير والو، السيد دار لي رزقي وحقرني. راه زعما تحقرت وانا عندي قلت لا 55 عام نمشي نسرق انايا؟ اش بقى لي من سارق؟ دابا 65 عام عندي، واش غندير انا دابا اللي خرجت بلا صحة من الحبس؟ انا عاد درت عملية لعيني، ها هي، وهاد العين هادي غندير لها عملية اخرى. وانا ملي خرجت وانا كنداوي في راسي. الناس اللي كيدوني للسبيطارات كنبقى فيهم، ومشيت لعند هاد الناس هادو هما عطاوني المحل ديالي. تخرج من الحبس هذا خديتو. واش هذا حق هذا؟ وانا في الحبس ما يعطوش المحلات ديالي ولادي يكريوهم ويتمعشوا منهم وياكلوا الخبز. بقى شادهم لي كون مت في الحبس ما غيعطيهمش المحلات. ولكن ملي مشيت عند هاد الناس للمحكمة وداك الشيء بقيت فيهم، وقفوا معايا الناس في المحكمة وعطاوني المحلات ديالي. الافراغ ديالي عاد خديته، 19 عام عاد خديت المحلات ديالي. وهذا الظلم هذا راه كثير، غير هذا راه كثير، هذا كثير بوحديته. غير هذا كاع ما نقلبوا حنا على شي حاجه، لا نقلبوا معاه على شي حوايج. رانا عندي كل حاجة بالدليل ديالها، عندي مشاكل معاه وعندي اوراق، عندي ماريو عامر معاه بالوراق. رانا مشيت معاه بعيد. هذا السيد هذا ملي تيشوفني كنمشي للمخزن كنزيرو دار تيدير لي المشاكل ديال الحبس، وعندي معاه مشاكل اخرى ملي غادي نبداو فيها راه غادي نجبدوها بوراق ديالها، بالوثائق ديالها، باش حماقت هاد البنت وكيفاش المشاكل، ودار لي مشاكل كثيره.